اللهم صل على سيد العالمين حبيبك محمد وآله صلاة أنت لها أهل وبارك وسلم كذلك. اللهم صل على سيد العالمين حبيبك محمد وآله صلاة أنت لها أهل وبارك وسلم كذلك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم.